السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم. طبعا أول حاجة بدأت بيها هي الفول. طبعا أنا متأخرة عليكم جامد، وكمان ما بعملش وصفات بقالي فترة. إن شاء الله أرجع تاني وأعمل وصفات تانية. إن شاء الله عملت معاكم النهاردة الفول المدمس. عايزة أقول لكم أنا عملته بطريقة حلوة جدا. الطريقة دي ما فيهاش أي إضافات. طريقة سهلة، هو بمعلقة واحدة هنضيفها هتخلي الفول معاكو زي ما بيقولوا كده فول كهرمان. عايزة اقول لكم طريقته حلوة جدا. طبعا ده كان وقت السحور، كنت بضيف له بقى الاضافات بتاعتنا اللي احنا بنحب نضيفها. كان كزبرة، شطة، ملح. طبعا دي الاساسيات، وليمون وزيت زيتون. طبعا بعد كده بقى اللي بيحب يضيف طحينة. طبعا كنت بعد كده قسمت بقى الاطباق، اللي عايز يضيف طحينة وزيت زيتون. طبعا بقى في الاول بنغسل الفول، وطبعا ده كان فول بلدي، بنغسله كويس جدا. وبعد كده انا بنقعه بميه سخنه حوالي ساعه او نص ساعه، مش بزيد عن كده، ولا 6 ساعات ولا اي حاجه. انا قبل كده عملته بطريقه تانية، كان موجود عندكم في الصفحه السنه اللي فاتت. وهضيف له المره دي حوالي ربع كيلو من الفول المدشوش. طبعا مش هضيف له عدس ولا اي حاجه، انا ضفت قبل كده عدس. المرة دي انا هعمله بفول المدشوش، وهضيف له معلقة، حاجة واحدة كده، هو السر اللي فيه. عايزة اقول لكم تحفة بجد. طبعا انا هنقعه ساعة، وهنروح له بعد ساعة ان شاء الله نشوف هيبقى عامل ازاي. زي ما انتم شايفين كده بعد ساعة طبعا الفول شرب المية. وزي ما انتم شايفين كده هنرجع تاني نزود له مية سخنة برضو، مش هنضيف مية ساقعة خالص. هنضيف له مية سخنة، وبعد كده هنرفعه على النار. نبدأ نسيبه يغلي، وهنضيف له بس ليمونة كاملة هنعصرها. هنقلب كده من تحت لفوق كده علشان خاطر كله يبقى الفول المدشوش مع الفول عادي خالص. زي ما انتم شايفين كده، وهبدأ اقلب، وهجيب ليمونه اعصرها وهضيفها في قلب الميه. عايزه اقول لكم ان انا عاملاه في الحله. والسر هنا هي معلقه الكركم. انا ضفت له معلقه كركم. عايزه اقول لكم طلع كهرمان وطلع زبده. وعايزه اقول لكم فول زي ما بتجيبيه من بره بالظبط. عايزه اقول لكم فول تحفه ونضيف جدا. اعمليه بالطريقه دي هيعجبكم ان شاء الله. طبعا ده انا حطيته اول حاجه على النار عاليه. بعد كده بهدي النار خالص، زي ما بيقولوا كده شمعه، نار هاديه جدا. وبعد كده بسيبه بقى مع نفسه خالص حوالي ساعتين ثلاثه. طبعا ما الفول بياخد وقت معانا شويه في السوى. طبعا عايزه اقول لكم شايفين هتلاقوا الفول استوى وبقى زبده كده معانا. هوريكم دلوقتي. طبعا هو سخن جدا. شايفين؟ انا بمسك الفوله، شايفين ما شاء الله عليها بقت زبده. جميل جدا. واللون ما اتغيرش، مش اسود ولا حاجه، ما شاء الله عليه. تحفه. نبدا بقى نعمله. طبعا هعمل طبق معاكم دلوقتي هوريكم. هجيب بقى كده الطبق واعمله برضو بالزيت والليمون. وزي ما قلت لكم بنعمله بقى زي اللي حابب يعمله بالطحينه يعمل، عايز يعمله بالطماطم والبصل، عايزين نعمله بالدقه بالليمون. زي ما انتم شايفين كده. كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم وجعله رمضان الخير وشهر الطاعه. كل سنه وانتم طيبين. زي ما انتم شايفين كده انا عملته بالليمون والزيت. ده الاساسيات. وبعد كده بضيف له طحينه للي حابب ياكل بالطحينه. وده كان شكل الفول. وكل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وان شاء الله انزل لكم وصفات، بس ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه.